حماية دابا هابط مع الدروج، طاح لي الحيط. هابط مع الدروج. هذا الدروج اللي مسكين هو اللي عاتق. حوادث كتوقع دابا، حيط مع البرد ومع الشتاء وهذا الشيء اللي واقع، راه الحيط على السيد هذا الشيء مشكل عادي، فهمتي، كيوقع عادي هذا الشيء. يعني كان حد الاجل ديالو مسكين هو هذاك، ما السواري ما عمرش الحيط، هذاك الشيء اللي وقع اللي خلى الحيط يطيح. رجع له، رجع له، رجع له، زيد زيد جمال زيد. رجع له، الله يعني بغى يهبط مع ديك الشتا وديك التبروري اللي كان مسكين، مع الهبطه هبط طاح ليه الحيط. قدر الله مفاهمه، يعني ما قدر الله قدر الله، يعني ماشي ما كاين حتى شي حاجة. يعني هذوك الحيط هما واقيلا باقي ما داروش لهم الساروت ديالهم، البارح حبستهم الشتا، كانوا غيخدموا فيهم، اليوم صبحات الشتا صافي. مسكين الصباح هو كيشطب تمايا، دابا هابط مع الدروج طاح ليه الحيط. هابط مع الدروج. هذا الدروج اللي مسكين هو اللي عاتقو، ما كان حتى شي واحد هنايا. هذا السيد اللي كاين هنايا هو اللي غوت لولادو. العمر ديالو السيد؟ تقريبا راه شاد لانتريت دابا شي عامين. لا عنده اكثر، لا عنده اكثر، عنده شي 56، شي 66 ولا 67 اللي عنده دابا مسكين في العمر ديالو. انت وقعت؟ دابا شي ساعة ونص اخويا دابا تقريبا. لا اله الا الله، والله الا بقى كتعرفوا فينا. هاد السيد؟ الله عمرها دار، يعني ويلي الله عمرها دار، نعرفوا ولادو وكل شيء، الله عمرها دار. ودائما كندوز عنده مسكين باغي يدخل الماء هنا والضوء وفرحان. وسولني مسكين هاد الايام، تسولني على الجامع، قال لي ولدي هنايا مع امتى غيتفتح هاد الجامع، رمضان هو قريب، قلت له ان شاء الله راه قريب. لا اله الا الله وصافي. العرب كان واقف على دارو يا جورة. يا هو باني، شوف بني صراحة داكشي ما عندنا ما نقول، راه كاين لامين هنايا، سولوا الناس اللي كيفهموا في البني، ما عندنا ما نقول. باني يعني دارو يا جوري، يعني كاين الصح، يعني ما قدر الله، يعني ما عندنا ما نقولوا، قدر الله. مات في الحين. في الحين مسكينه، في الحين جاو الدرك الملكي داروا الخدمة ديالهم، جاو سعد الباشا القائد، جاو الاخوان داروا الاجراءات ديالهم، يعني راه لا اله الا الله. شوف لا اله الا الله، ملي كتكون الموت لا اله الا الله، ما عرفتيش غنقول لك والله حتى التعبير ما بقاش. والسلام عليكم. بقى فينا. كتعرفوا السيدي؟ خونا ماشي كبرين حنا بعضياتنا، لا اله الا الله، راجل مزيان زعما من ناحية البني وداك الشيء، واقف على شغلو الراس، وهو واقف على شغلو، يا جوره بيا جوره، حسين ما كيرمش مسكين على هذا الشيء، وقدر الله وقدر هذا قدر الله، ما نقدروا ما نقولوا. الحيط باقي ما داروش ليه داك الساروت، بناو البارح والشتاء والبرد، هو جا يمكن مع الصباح. هادشي اللي قال لنا هذا السيد اللي كيبيع السيمه والحديد هنا، قال لك ودي راه راه عليه هذاك الحيط مسكين، تفرق عليه راسو ولا شنو هو. اللي عيط على الناس والناس عيط علينا حنايا باش نجيو نشوفوا، لقينا الجدرميه قاموا بالواجب ديالهم، وجا الباشا وجاو كاع المسؤولين السلطات العمومية وكل شيء، وصافي راه داو دابا راه يمكن راه في لامور، راه داو السبيطار من هذا. شحال الوليدات ديالو العائلة؟ ما وليداتو الله عمر كلهم هما الله عمرها دار. حنا كنا جيران كابرين في شحال مع بعضياتنا، تقريبا واحد نقول واحد 67 ولا 66 عام اللي عنده تقريبا. لا هو كان شيفور، انا كنعرفو كيسوق الرموك، يلاه خاد مسكين. l'entrée ديالو وداك الشيء، هو اللي واقف على شغلو، زعما راه ما عطاش شي مشكاره ولا كذا ولا. حنا بنينا روسنا، فهمتي، حنا بنينا روسنا وداك الشيء، زعما من ناحية البني وداك الشيء، غادي كلشي غادي مزيان الصراحه، ما كاينش شي حاجة ناقصه ولا شي خويا. المكاسب. ها؟ مكاسب. مكاسب صافي، كما قلتي اختي كلامك صحيح، مكاسب. هادشي اللي وقع، الله يرحمه، ندعيو ليه بالرحمه، الله يرحمه مسكين. بارك الله الله يرحمه. فيك. نمشي معكم باس، الله يرحم لكم والديكم، كنشكركم بزاف، كنشكركم ديما كتحضروا معنا وديما معنا في السر وفي الضراء، الله يجازيكم بخير. نتوما الصحافة مزيانه الصراحه، فين ما مشينا.